أشهر الملوك الذين حكموا بلاد ما بين النهرين، احتلوا الأرض ونشروا فيها تعاليمهم، عبدوا الآلهة واستعانوا بها للانتصار على أعدائهم، سطروا أروع ملاحم البطولة والشجاعة وتحولوا إلى أساطير. نبوخذ نصر، سرغون الأكدي، وحمورابي، ملوك العالم القديم. نبوخذ نصر أعظم ملوك الأرض. عربيا اسمه نبوخذ نصر أو بخت نصر أو بخترشاه، أما اسمه الآكادي فهو نيبو كودورو أوسور، ومعناه نابو حامي الحدود، حيث أن نابو هو إله التجارة عند البابليين وهو ابن الإله مردوخ. أطلق عليه الفرس اسم بخت نصر ومعناه سعيد الحظ، بينما يفضل المؤرخون تسميته نبوخذ نصر الكبير أو نبوخذ نصر الثاني، وذلك لوجود ملك آخر استخدم هذا الاسم قبله، وهو نبوخذ نصر الأول الذي حكم بابل في القرن الثاني عشر قبل الميلاد. عاش نبوخذ نصر الثاني بين عامي 630 و 561 قبل الميلاد تقريبا، وهو ثاني وأعظم ملوك سلالة بابل الكلدانية. حكم بلاد الرافدين بين عامي 605 و 561 قبل الميلاد، واشتهر بقوته العسكرية وروعة عاصمته ودوره البارز في التاريخ اليهودي. كان نبوخذ نصر أكبر أبناء نيبوبوبلاسر مؤسس الإمبراطورية الكلدانية، أما أمه فلم تكن معروفة، بينما عرفت زوجته أميديا ابنة الملك سياخرس ملك ميديا التي ذكرها المؤرخون باسم ساميراميس، وكان زواجه منها لتعزيز تحالف الدولتين البابلية والميدية بعد أن هزمتا دولة آشور. ومن أولاده عرف أميل مردوخ، رغم أن هناك شك بأنه لم يكن ابنا شرعيا له. ويرجح مؤرخون أن نيكتورس البابلية ابنته التي سميت إحدى قنوات بابل المائية باسمها. في البداية كان يشار إليه عندما ذكره والده بأنه كان يعمل بترميم معبد مردوخ، الإله الرئيس لمدينة بابل والإله الوطني للبابليين. قائد عسكري لا يكرر. بدأ حياته العسكرية عندما كان ما يزال شابا. أصبح قائدا عسكريا بعد هزيمة البابليين على يد المصريين بين عامي 606 و 607 قبل الميلاد. بصفته ولي العهد قاد نبوخذ نصر مع والده جيشا في الجبال شمال آشور، وقاد لاحقا عمليات مستقلة بعد عودة نيبوبلاسر إلى بابل. وبقيادة رائعة دمر نبوخذ نصر الجيش المصري، كما قاد الكلدان إلى هزيمة الآشوريين مرة أخرى الذين حظيوا بدعم الملك المصري نخاو الثاني. وتمكن من هزيمة المصريين والآشوريين معا في معركة كاركميش عام 605 قبل الميلاد. وبعد ذلك تمكن نبوخذ نصر من السيطرة على المناطق التي كانت محتلة من قبل الآشوريين، ومنها الشام وفينيقيا. لكن في أغسطس من العام نفسه توفي والد نبوخذ نصر الملك نيبوبلاسر، فعاد الابن إلى بابل وتسلم مقاليد الحكم فيها، ومد جيوشه إلى الشام ويهوذا، ووصل إلى حدود مصر أرض غزة الحالية تحديدا، لكنه هزم فيها فيما تعرف بمعركة غزة، وذلك عام 601 قبل الميلاد، ما منع البابليين من التوغل إلى مصر. وبعد انسحابهم من الأراضي الشامية بدأ المصريون يحرضون الممالك الكنعانية ضد سلطة بابل عليها، لتستجيب عسقلان لوساوس المصريين وتكون أول مدينة تعصي نبوخذ نصر. فما كان منه إلا أن أغار عليها واحتلها وسبى سكانها وعين عليها ملكا آخر. نبوخذ نصر واليهود. بعد الشام وعسقلان توجه نبوخذ نصر إلى القدس، فاستسلم له ملكها وكان يهوديا ودفع له الجزية، لكنه بعد أن خرج منها سرعان ما انقلب أهلها على ملكهم وقتلوه، ونقضوا عهدهم مع بخت نصر بدعم وتحريض من المصريين الذين لم يتقبلوا هزيمتهم في كاركميش،
فجمعوا قوتهم وأغاروا على بابل مرة أخرى، واستطاعوا هزيمة جيش نبوخذ نصر، وتوجهوا إلى فلسطين وبسطوا سيطرتهم عليها. ثم بعد عامين قضاهما نبوخذ نصر يجهز جيشا جرارا لرد اعتباره، شن هجوما على الأردن والقبائل العربية الموجودة فيها، ودخل منه القدس فهدمها وحرقها، وقتل الرجال وسبى النساء والأطفال، ودمر كل ما كان قد بناه النبي سليمان فيها. أيضا ساق 50,000 من أهل القدس كعبيد إلى العراق، وترك القدس بلا بشر، إذ جعل جزءا منهم قتلى والجزء الآخر عبيد. وقبل أن يعود إلى مملكته أحرق القدس، فأصبحت بلا نبات أو حيوان أو حتى بيوت، حتى قال المؤرخون أن الله قد سلطه على بني إسرائيل لمعصيتهم له ومخالفة أوامره. وبهذا أنهى نبوخذ نصر حكم سلالة داود على مملكة يهوذا، وذلك عام 587 قبل الميلاد. وبعدها توجه إلى مدينة صور الكنعانية فحاصرها حتى قبل الكنعانيون الهيمنة البابلية، ويعد هذا الحصار الأطول في التاريخ إذ استمر 13 عاما، حتى إذا بلغ الملك القوي العام 44 من حكمه كان قد أنشأ إمبراطورية كلدانية بابلية عظيمة امتدت قوتها من الخليج العربي وبلاد فارس إلى البحر الأبيض المتوسط، وكانت بابل الإمبراطورية الأقوى في زمنه. ليس قائدا عسكريا فقط. الملك نبوخذ نصر لم يكن فقط قائدا عسكريا، بل امتلك عبقرية وذكاء غير محدودين، ولم يكتف باحتلال الشعوب، بل كان يستنفذ معظم الإمكانيات البشرية والمادية لهم إلى حد التحكم بحياتهم. لكنه في المقابل امتاز بتسامحه الديني وحرية الفكر، فسمح لمن احتلهم بأن يعبدوا آلهتهم، وكان يشاركهم طقوسهم الدينية ويحترم عقائدهم. لذلك لقبوه بمقيم المدن، أي فاتح المدن لا غازيها. وكانت له أعمال عمرانية لا تقل أهمية عن أعماله الحربية، منها بناء حدائق بابل المعلقة التي عدها المؤرخون ضمن عجائب الدنيا السبع القديمة، وقالوا أنها أثبتت أن البابليين كانوا يعرفون نظرية أرخميدس. أيضا أحاط نبوخذ نصر بابل بسورين عظيمين، أحدهما داخلي والآخر خارجي، بحيث كانت المدينة الوحيدة التي تستطيع العربات المشي على أسوارها. كذلك بنى نبوخذ نصر لمدينة بابل 8 بوابات، أكبرها بوابة عشتار نسبة إلى الآلهة عشتار، كما أنه أنشأ المعابد مثل معبد إيساكيلا ومعبد إتيمينانكي المعروف عند اليهود ببرج بابل. وبنى نبوخذ نصر قصرا كبيرا لنفسه، ونسب إليه بناء تمثال أسد بابل الذي ما يزال موجودا في المدينة الأثرية. ومن آثاره بحسب المؤرخين أنه كتب شريعة قانونية مشابهة لشريعة حمورابي، وقام بتطويرها وسميت شريعة الشمس. بذلك جعل هذا الملك العظيم بابل أجمل مدن العالم آنذاك، ونالت شهرة كبيرة بين أمم العالم القديم. أما في العالم الحديث فقد شبهه كثيرون بنابليون وقارنوا بينهما. مات نبوخذ نصر بعد أن قضى 44 عاما في الحكم، وخلفه ابنه إيميل ماردوخ، وقد ترك الكثير من المآثر وتسمى باسمه قادة كثيرون، وما يزال إلى اليوم من أعظم 4 ملوك حكموا الأرض. فما رأيك بقصة هذا القائد وبمن تشبهه من زعماء العصر الحديث؟ سرغون الأكدي. مؤسس الإمبراطورية الآكادية، أول إمبراطورية بالتاريخ، ولد عام 2300 قبل الميلاد، وبحسب النصوص السومرية القديمة التي سردت قصة ولادته على لسانه، فإن أمه كانت كاهنة عليا من طبقة أنتيم البتول أو العذراء في مدينة آزوفيرانو، حملت به ووضعته سرا، وأخفته في سلة وغطته ورمته في الماء،
في قصة تشبه حكاية سيدنا موسى عليه السلام، ولم يغرقه النهر بل حمله إلى آكي سقاء الماء وبستاني الملك السومري كيش أور زبابة، لينتشل البستاني الطفل ويتخذه ولدا، ثم ليصبح محاربا عظيما ينتصر على كل من يهاجم ممالك ما بين النهرين. الرحلة إلى عرش كيش. تدرج سارغون وارتقى في مكانته ليصبح حامل الكأس الخاص بالملك، وهي مكانة عالية تدل على أنه حظي بثقة مطلقة من قبل الملك. وذات يوم شن الملك المجاور لوغال زاغيزيسي الأومي حملة عسكرية على المدينة، ودقت الحرب أبواب مملكة كيش، إذ كان لوغال زاغيزيسي يعبر بجيشه في بلاد سومر ليغزو المدن والممالك السومرية واحدة تلو الأخرى ليوحدها تحت سيطرته وإمرته. وحين وصلت الأخبار عن انهزام الممالك وتوجه الجيش السومري بقيادة لوغال زاغيزيسي نحو مملكة كيش، خاف الملك أور زبابة وبدأ يشك بالجميع حوله حتى في نية سارغون حامل كأسه، فقرر التخلص منه وحمله رسالة إلى الملك زاغيزيسي على أنها عرض لإبرام اتفاق سلام، لكنه طلب فيها من الملك أن يقتل حامل الرسالة، فما أن استلم لوغال الرسالة منه حتى قرر رفض قتله وضمه إلى جنده، وتوجها معا نحو كيش وتمكن من السيطرة عليها بسهولة. فاضطر ملكها أور زبابة للهرب والاختباء، وفي ظروف غامضة سرعان ما انقلب تحالف سارغون مع الملك زاغيزيسي إلى عداوة كبيرة، وتوجه سارغون إلى مدينة أورك واحتلها، ثم استطاع مجابهة جيش زاغيزيسي في معركة أوقع فيها الهزيمة بالأخير، ثم قيده بالسلاسل وعقد حبلا حول عنقه واقتاده إلى نينوى وقتله، وأعلن نفسه ملكا على كيش، وسرعان ما أخضع منطقة سومر بأسرها لسيطرته. آكاد، أول إمبراطورية في التاريخ. نجح سارغون في بناء مملكة موحدة نتيجة للغزوات والحرب الأخيرة الحاسمة، الأمر الذي مكنه من تأسيس إمبراطوريته التي امتدت على كامل رقعة بلاد ما بين النهرين، ثم بدأ بوضع ركائزها الجديدة، أو يقال أنه قام بتجديد المدينة القديمة التي تعرف بمدينة آكاد، والتي تكنى بها فأصبح اسمه سارغون الأكدي. وما أن سيطر سارغون على كامل سهل بلاد ما بين النهرين، طمع بإخضاع ما بعد هذه المنطقة والبلاد الواقعة خلف النهر، فقاد جنوده في معارك لتوسيع إمبراطوريته ليؤسس أول وأكبر إمبراطورية في التاريخ، إذ فرض سيطرته على كامل بلاد ما بين النهرين، وتوجه غربا نحو ما تعرف بأرض لبنان، وشمالا ليحتل جبال طوروس التركية، كما يعتقد بأنه وصل لأبعد منها بكثير. حاكم متفرد. رغم عظم الإمبراطورية التي أسسها، إلا أنه استطاع الحفاظ عليها وحدة واحدة، فقد تمكن سارغون من أن يثبت قدرته في الإدارة تماما، كما أظهرها في قدراته العسكرية، إذ عين أكثر الرجال الذين وثق فيهم ليتولوا إدارة إمبراطوريته، ووزعهم على شتى مفاصل السلطة. وظهرت عبقريته السياسية حين عين ابنته إنهدوانا كاهنة لمعبد إنانا، فأمسك من خلالها بالثقافة والدين والسياسة. وحسن الملك العظيم البنية التحتية للمدن، فطور الطرق وأساليب الري، ووسع التجارة برا وبحرا، إذ يقال أن سفنه التجارية وصلت الهند، وهو صاحب أول نظام بريدي. وفي عهده تم توحيد المقاييس والأوزان بين كل المدن، وذلك لأغراض الاستعمال التجاري وللقياس اليومي. كذلك أنشأ نظام الضرائب. وتدور بعض القصص حول قيامه باستعادة بابل، وأخرى تحكي أنه مؤسسها، وكان أول من أنشأ الجيش المجهز والمدرب بدوام كامل، حيث تخبر الألواح أنه كان هناك 5400 جندي من الجيش يأكلون الخبز يوميا بصحبة الملك.
حكم سارغون الأكدي 56 سنة ومات ميتة طبيعية بعد أن جسد صورة المنقذ الحقيقي لشعبه، واستحق لقب أعظم إمبراطور في التاريخ. حمورابي، رجل غير وجه التاريخ. في عمر 18 تولى حكم بابل ليصبح الملك السادس في سلالته الحاكمة، إذ ينحدر حمورابي من قبائل العموريين التي بدأت في القرن الثالث بالانتشار في بلاد ما بين النهرين والشام حتى ملكوها كلها، ويظهر ذلك في اسمه الذي يمزج بين لغتين، فكلمة حمو في اللغة العمورية تعني عائلة، بينما كلمة رابي في اللغة الأكادية تعني عظيم. ورث قوة أبيه سين موباليت، وبدأ حكمه عام 1792 قبل الميلاد، في وقت كانت بابل فيه عبارة عن دويلات في منطقة السهل الرسوبي. تمكن حمورابي من هزيمة مملكة لارسا في الجنوب ومملكة أشنونة، وحارب الملك الآشوري شمشي أدد الأول وهزم العيلاميين في الشرق، حتى وصلت حروبه لبلاد سومر الجنوبية فضمها إلى مملكته، واستولى على مدينة آشور وافتتح المدن القريبة في بلاد الشام وسواحلها، ليكون بذلك إمبراطورية سامية مترامية الأطراف كانت مثالا للحضارة البابلية وثقافتها. الحاكم العادل. في البداية اعتنى حمورابي بالشؤون الداخلية لمملكته، حتى إذا ما وصل للسنة 30 من حكمه كانت كل بلاد الرافدين تحت سيطرته المباشرة والمطلقة، ليصبح أقوى حاكم في المنطقة، إذ كان رجل دولة ذكيا جدا ودبلوماسيا متمرسا، يتقن تشكيل التحالفات في الوقت المناسب وفضها في الوقت المناسب أيضا، كما كون شبكة معقدة من الدبلوماسيين والجواسيس جعلوه الحاكم الأوسع معرفة بما يجري حوله في ذلك الوقت. وبعد أن انتهى من توطيد حكمه الذي استغرق منه سنوات طويلة، حول مملكته إلى قوة معتبرة لم يسبقه إليها الملوك الأكبر منه سنا حينها. إمبراطورية متفردة. شرع حمورابي في تعزيز مملكته، فكان أول من شيد أسوارا محصنة حول مدينته، وكسب مودة ومحبة رعيته، فكان حريصا على شكرهم، ويبادر بين الحين والآخر إلى إعفائهم من الديون المترتبة عليهم، ما جعله يمتلك جبهة داخلية متماسكة وشعبية لم يحصل عليها حاكم قبله، إضافة إلى إصلاح الطرق وبناء الجسور ودعم مشاريع البنى التحتية الضخمة مثل المعابد ومخازن الحبوب والقصور. كذلك شيد جسرا عبر نهر الفرات سمح للمدينة بالتوسع في كلتا الضفتين، وحفر قناة ري كبيرة تحمي الأراضي من الفيضانات، فحول بابل تدريجيا إلى مدينة ثرية ومزدهرة، وجعلها من أعظم الإمبراطوريات وأكثرها ثراء وازدهارا، كل ذلك على يد ملك عظيم جمع بين القوة العسكرية والدبلوماسية معا، وكان يعرف كيف ومتى يستخدم كل واحدة منهما. وكان من أشهر أسلحته الحربية سلاح العطش بقطع الماء عن خصومه حتى يستسلموا. القوانين الأكثر اكتمالا في التاريخ. على لوح حجري يبلغ وزنه 4 أطنان حفرت مسلة من الحجر الأسود، نقشت عليها أول قوانين وضعها الإنسان في التاريخ، والتي ما تزال تعرف إلى اليوم باسم شريعة حمورابي. وعلى المسلة حفر نقش بارز بارتفاع قدمين ونصف القدم لحمورابي، وهو واقف يتسلم القانون الذي رمز إليه بصولجان وشريط من إله العدل البابلي الجالس شماش. أما الجزء الآخر من المسلة فهو عبارة عن نصوص مسمارية محفورة جمعت فيها السوابق القانونية، تضمنت العديد من العقوبات القاسية التي تتطلب أحيانا قطع لسان أو يد أو صدر أو عين أو أذن الطرف الجاني.
لكنها تقدم كذلك أقدم الأمثلة على عبارة المتهم بريء حتى تثبت إدانته. وكتبت جميع المراسيم وعددها 282 بصيغة إذا حدث فإن، مثل قوله إذا سرق رجل ثورا فإن عليه أن يرد قيمته 30 ضعفا. كذلك تتراوح المراسيم بين قوانين الأسرة والعقود المهنية والقانون الإداري، وقد راعت بشكل مذهل الفروق بين الطبقات بسياسة لا متناهية في العدالة، فحددت أجر الطبيب مثلا آنذاك ب10 قطع نقدية للرجل العادي، و5 قطع للعبد المعتوق، و2 فقط للعبد. كذلك كانت شريعته شديدة القسوة والصرامة وعادلة في آن معا، وظلت قوانينه سارية في منطقة الرافدين لفترة طويلة، إذ وجد علماء نسخة من شريعته مكتوبة على ألواح تم نسخها في القرن الخامس قبل الميلاد، أي بعد أكثر من 1000 عام من وفاة حمورابي. كذلك ضمت شريعته 19 بندا عقوبتها القتل المباشر، تتراوح مسبباتها بين السرقة من الآلهة والقتل أو اللعن. وتنوعت أساليب عقوبة القتل بين القتل ذبحا أو غرقا أو حرقا. كما كان للمرأة في قوانينه نصيب كبير، خاصة فيما يتعلق بقوانين الأسرة والزواج، وجعل لها حقوقا سبقت عهده بقرون. باختصار، كانت شريعة حمورابي قانونا شملت مواده كل أمور الحياة العامة، بل ومن قوانينه ما نزل في شرائع سماوية بعد ذلك. حمورابي الذي توفي عام 1750 قبل الميلاد ووارثه ابنه سمسو إيلونا، كان من أوائل السياسيين العظماء الذين روجوا لأنفسهم في التاريخ، فقد قدم نفسه عبر حكمه أنه مبعوث من الآلهة، لكنه في الوقت نفسه كان حاكما خيرا حقا، وأراد أن يتمتع رعاياه بحياة أفضل، فضمن أن كل الناس سيحكم عليهم بإنصاف ولا يجب أن يخافوا من سلطته، فأسس بحكمته ورجاحة عقله وعدله إمبراطورية ضخمة ومسيطرة استمرت في دورها لقرون من بعده. فقد اكتشفت المسلة التي دونت عليها شريعته عام 1908 في سوسة عاصمة عيلام، ولهذه المسلة مكانة مهمة بين الآثار التاريخية اليوم، إذ يحتفظ بها بمتحف اللوفر بباريس. ورغم أن العلماء اختلفوا حول أنها القوانين الأولى في التاريخ، إذ سبقتها قوانين الملك أورنامو بن مدينة أور السومرية، إلا أن ما لا يختلف عليه أحد أبدا أن حمورابي وضع أول القوانين المكتوبة بالتاريخ وأكثرها اكتمالا.